السلام عليكم، تبارك الله عليكم الدراري، ديما درس جديد. الشباب، اي واحد عنده خوه كوافور ولا ولد عمته ولا ولد خالته ولا صديق ديالو، partager معاه باش يستافد. اليوم عندنا درس la cire. قر معايا. اول حاجة نشوفوا la cire تكون دايبه. من نبغي نهزها ضرورية ندور يدي بحال هاد الشكل هكا باش تنشف شوية وتبرد شويه، بحال هكا باش تبرد تكون سلاسه. كنجيو للوجه، نكون انا في الجهة اليمين، كنجيو للوجه كندير بحال هاد الحركة هكا باش كنغطي ال moustache، وكنحط صبعي هنايا باش كنغطي ال moustache. موراها كنخدم، كنكون تندور يدي هكا على la cire، كنكون كندورها هكا، كنجي بسم الله كنديرو هكا، كنركز على هاد الجهة الاولى بحال هكا. طريقه ساهله د la cire، كنركز على الجهة الاولى ومن بعد كنمشي للجهة الثانية بحال هكا. وانا كندوز شوية نبرك على العود باش يقرب، باش يلصق la cire على الوجه. ممكن نكمل الا كنت مازال ما هذا، ممكن نكمل. ديما نخليها تبرد شويه، نحطها ما نحطهاش الوجه direct. عاوتاني كذلك كنمشي هكا ونكمل حتى تنوصل لهذا المكان هذا. ما نطلعش ب la cire من فوق العظم، هذا العظم هذا ما نطلعش فوق منه ب la cire، حيت الا طلعتي لهنا البلاصة حساسة تقدر دير له شي حموريه تما كاينه ولا شي حرقه. ما نطلعش، نوصل حتى لهنا حدا العظم وما نوصلش، ما نطلعش للعظم، واخا يكون الشعر تما ما نطلعش للعظم. كذلك يمكن لك تهبط حتى للشعر هنايا، هو بحال دابا هاد البلاصة فيها الشعر، يمكن لك تهبط حتى ليها، تهبط حتى ليها، ولكن مش شرط يكون صبعك هنا فوق ك protège باش ما تسيحلكش الصباع، ما تسيحلكش la cire وطيح فوق اللحية، راه تلقى مشكل منه من بعد. عندنا هذا المكان هذا ما كنطلعوش به ب la cire، عندنا هاد البلاصة هادي ما كنطلعوش بها ب la cire. كنحط يدي على الحاجب بحال هكا، كنحط يدي على الحاجب، كنمشي لهنا وكن la cire كنهبط، ونحاول ما نلاقيش هذا مع la cire، نوصل حتى لحداه وما نلاقيش معاه باش يجيني ساهل. نبغي نزول la cire تجيني ساهله بحال هكا. ديما نبرك على la cire بحال هكا. المكان الثاني داز من هنا الجهة الاخرى، ما كننتقلش للجهة اللي من لهيه وندير la cire، كنبقى في نفس المكان ديالي، كندور راس ال client هكا لعندي، وكنولي ندير la cire حتى هي بحال قبايله، خليها تبرد شوية، وكنجي الصبع ديالي عاوتاني تنكالي بال moustache بحال هكا. الحركة كنديرها، كنكالي بال moustache، كنكالي هاد البلاصة باش نعزل هاد الزاوية، كنعزلها ما نبقاش كاع انا اللحية بلاصة بحال هاد الشكل. كنحط la cire هنا، كندفع من فوق بحال هكا. الاشارة الدراري ديما la cire كنديروها من جهة ال moustache للفوق، بحال من لهنايا لهنايا، حتى دينا من ال moustache للفوق، عرفتيني حتى من هنا من ال moustache للفوق، ماشي من الفوق للتحت. بحال هكا نقدر نفخ عليها باش نبرد بحال هكا، نقدر نبردها بحال هكا. على الشكل ما نطلعش للعظم. اهم نقطة هي ما نطلعش للعظم لهنايا، اهم نقطة. ومن هاد الجهة هادي، من هاد الجهة هادي تاع الحاجب، كنجي مور ظهر ال client، كنحط صبعي على الحاجب ما نقيسوش، كنهبط ب la cire. كنحاول انا راه تنخدم بالزرب على هكا، ولكن دابا كنحاول نشرح لكم الدرس، كنخدم بشوية باش تشوفوني شنو كندير. اذا درنا la cire على الوجه كامل من هنايا هاد البلاصة وهاد البلاصه. دابا الطريقة ديال الازالة ان شاء الله، غنحاول ديما يكون عندي الطالك، ديما يكون عندي الطالك. كندير شوية ال talc la brosse تكون واجدة قبل ما نزول la cire. اذا دابا كاين الطريقة كيفاش نزولو la cire، كيفاش غنزولوها. هذه هي الطريقه. كنجي للبلاصه اللي الفوق باش نهبط لجهة ال moustache، بالعكس صوتها هكا رجع انايا contre. اذا غنصوب من هنا، كنبسم هاد البلاصة باش ننتف، واحد جوج، تتخرج لي هاد البلاصة تنبقى نخليها، تنحط صبعي قريب للبلاصه نتاع النتيف وتنجبد، كنديرها بحال السكوتش، ضربه وحده بحال السكوتش بحال هكا. طريقه ساهله. ها هي شو كاين الشعر كامل هو منتوف، شتي كنحيدو la cire هكا، من بعد كنديرو الطاك باش ما يوقعش التهاب. طريقه ساهله. قرب انت la cire هي مبقاش كاع كتبرد، حاول دير له بحال الماساج هكا، تتبقى حتى شي حاجة. وكذلك هنا نصوبنا من الفوق لتحت، دابا غنمشيو بالعكس ديالها بحال هكا من تحت للفوق، كنبسم حتى هي البلاصة كيما الاخرى، كنجبد. بطريقة ساهله كتزول بحال السكوتش بلا ما نحرق ال client بلا والو. كذلك الجهة اللي من لهيه حتى هي كندور ال client، كندور ال client هكا، كنجي حط عندي هنايا الشعر، هنايا عندي la cire، كنجي كنبسم بحال هكا، موراها كنجبدها بحال طريقه السكوتش بحال هكا. انا نزول السكوتش وندير الطالك باش ما يوقعش التهاب. كذلك هاد البلاصة هي حتى هي هبطنا من الفوق من تحت للفوق، دابا بالعكس ديالها ندير نبسمها. طريقه ساهله، ما تعذب راسك ما تعذب client ما والو، واخا يكون عنده الشعر بزاف ولا شي شوية، نفس الطريقة الشباب كطلع la cire يا سلام، ما تيوقعش احمرار بزاف، والنتيف تيكون يعني الضربة بلا تقرقر كما تيقولوا. المهم الدراري بارطاجيو شحال لصحابكم الا بغاو يستافدوا. تشاو.